ال sea bass وال supreme متوفر منهم حجم واحد 600 800. ما شاء الله الشحنة طارت، ما بقى منها الا هالكم كرتون. وعندنا الصافي العماني على دينار، دينار و900. وربيان المزارع حجم الوسط على كم ابو زياد؟ 4 دنانير وربع. وعندنا هني ال sea bass المتبل على طريقتنا، طبعا متوفر منه الخلطة الكويتية والايطاليه والحاره المكسيكيه. تاريخ اليوم 30/3. عندنا الزبيدي متوفر، هذا بس هالكميه اللي على البسطه اليوم واصله. طبعا ال sea bass وال supreme كل الاحجام متوفرة. عندنا الشعم الكويتي، وعندنا البالول وال supreme، السلمون النرويجي يا جماعة متوفر، وعلى كيف كيفك جربوه بالشوي بالطريقة الكويتية هذه المفتوحة وعليها خلطه الخضرة، مو طبيعي صراحة.